المشروبات الساخنة تسبب الإجهاض في الشهور الأولى، بس ده لو أنت حامل في المعدة. تشربي قهوة فتنزل على البيبي تفوقه، نعناع ينعنعه، إنما الحمل بيحصل في الرحم. قولي الحمد لله. فحتى لو شربتي أو أكلتي حاجة سخنة ما تقلقيش، هتنزل عند المعدة هنا الدور التاني، تبردها لدرجة تناسب حرارة الجسم وتهضمها. الرحم والبيبي دور أرضي ملهمش علاقة. من أفضل المشروبات اللي ممكن تحتسيها في بداية الحمل الجنزبيل، بيخفف الغثيان، الترجيع. اللبن مفيد، المياه السخنة بليمون، شاي الأعشاب. المهم ما توقفيش جنب البوتاجاز في الحر ده، خلي اللي قالك هيعيشك ملكة يعمل الشاي.